السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنىكم تكونوا كاملين بخير على خير. اليوم فيديو جديد ان شاء الله. كنتمنى انا الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساوش ليا لايك واشتراك وتعليق زوين. المهم الفيديو ديال اليوم دايره خريجه البحر، ومن تما غادي ندوز المرجان. المهم داري فيه شي جديد، وقلت علاش لا ما ندوزش من هنا نشوف واش كاينه شي حاجه، ولا كاين شي حاجه زوينه. وباش ما كان راني شفتها واخا شي حاجه غير بسيطه غنشاركها معكم، ونمشيو من هنا ندورو في البحر، ومن تما غادي ندوزو كما قلت لكم مرجان. ومن هنا حتى تما غندير لكم واحد الجوله، وباش ما كنبقاو تنكملوا الفيديو ان شاء الله. سلام بنات، مهم هنا صافي دخلنا المرجان كما شفتوا. بيجامات 169 درهم، صراحه زوينين بالبلو مارين وكاينين بالغوز. صراحه داكشي زوين بزاف. هانتوما كما تشوفوا سخان ديال البرد. المهم دخلت صراحه والله الا كاين الجديد زوين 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 بزاف. المهم مرة تنحاول مرة من نهبط التليفون مع مرجان عامر ما قديتش. كاين اللي ما تبغيش كيتصور، كاين اللي كل راه كل واحد من حقه الصراحه. المهم تنحاول نشد لكم غير داكشي اللي مهم. شوفوا هاد التريكوت هو شحال زوين، 49 درهم. هاد الكتمه حتى هي زوينه، ما بيهاش حتى هي زوينه. كل اللي تيقرا دابا السبور ولا 89 درهم، معرفش كل الذوق ديالو. هنا وصلنا للسباطة. صراحة كاينين سميتهم سباطة ديال الكبار، كاينين ديال الوليدات الصغار. شوفوا شحال زوينين. المهم اسمحوا لي داكشي في المونتاج. المهم شوفوا هاد البلاطيات زوينين، شباكي كيسان، شي تبارك الله كلشي زوين صراحه. راه مرات انا قبل نعطي الكاميرا لاختي ما الدنيا عامره ما تنقدش نبقى شاد التليفون. كاين اللي
وكل واش يقول كاين اللي تيقول تتفيلمي، اللهم تلصقوا فيها ولا كيف فيلمي. شوفوا هادو شحال زوينين واعرين هادو، طبيلات فنين، كاين باللوينات، المهم بالقهوي والابيض. 129 درهم، زوينين بزاف. هنا الطابليات هما زوينين صراحه، ما شديتش الثمن ديال المقيله، المهم زوينين. هادو زوينين بزاف صراحه، عجبوني. شوفوا هذا الرمادي حتى هو، المهم داكشي صراحه فن داخل داكشي زوين، المهم داخل الجديد. انا شفت لكم الثمن هنا داير 199 درهم. الطابلو فيه 3 كومبلي، فيه 3 طابلويات، واحد كبير وجوج صغار. المهم داكشي زوين صراحه كما قلت لكم، داخل الجديد كلشي كاين تبارك الله. مرات انا كما قلت لكم تنملص التليفون في اختي تتصور هي. هنايا وصلنا الزباطه صراحه زوينين. هيدات الصغار بانطوفات، المهم داكشي داخل كما قلت لكم زوين. ها بيجامات اللي تنبغيو كاملين. شوفوا هذا شحال زوين الكاب، دابا تكوني لابسه غير شي حاجه خفيفه تلوحيها ليك والله الا زوين. ديال 179 درهم. كاين باللوينات وقيله بالابيض وبالرمادي. ها هو الابيض فيه، شوف هاد البيجامه شحال زوينه حتى هي، تقريبا دايره ب4000 وشي حاجه. بانطوفات 17 صراحه، المهم داكشي اللي كنبغيو كاملين. المهم كاين الجديد كما قلت لكم، داكشي زوين صراحه. ودخلنا تما مبقيتش خرجت على شحال توضرت. شوفوا هاد السبابيط شحال زوين، شي جليليبه ولا شي حاجه زوين صراحه. تريكويات كما قلت لكم ديال الخيط، جاكيت، سبرديلات. بانطوفات اللي موجودين. شوفوا هذه 89 درهم. المهم الواحد للدار وصافي، كنت في شي حاجه زوينه ودافيه. هذه ب 99 درهم. بيجامات زوينين كما قلت لكم سخان. احنا وصلنا السباطه وليدات صغار، بانطوفات واعرين. هذه 129 درهم. داكشي ديال وليدات صغار تكون زايد شويه في الثمن. شاده غير لتحت ما قدرتش نهز الكاميرا. شوفوا هذه هي شحال زوينه، 69 درهم. هذه اللي عجبتني. هذه كاينه في الرمادي وكاينه في الغوز بارد والكحل اللي زوين صراحه. انا رجعت للصبابات. المهم هنا تنحاول نقاد الكاميرا تبغي تموس ليا التليفون. ثم داكشي كلشي زوين كما قلت لكم. تريكويات ديال البرد والله الا زوينين. 179 درهم هذا.
جاكيت مهم 269 درهم. هذه حتى هي عجبتني، ديك القبيه. المهم بقيت نقلب فيها هذه صراحه الا قلبتها من الداخل مقطنه زوينه ديال البرد. كاين السريولات هنا، شوفوا هاد التريكو واعر 149 درهم، زوين، جا سامبل، الخيط ديالو رطوب، فيه هاد اللعيبه في الكول، صراحه زوين. السروال 179 درهم. المهم انا تنحاول نشد لكم، راه كيما قلت لكم تنلوح على التليفون تيدوز بنادم بزاف تنملصوف. من بيجامات 149 درهم، زوينين. راه في اللوينات، كاينه في اللوينات هنا حداها القوامج، ولكن صافي برد عليهم شويه الحال. بيجامات، شوفوا هاد الملبسه شحال زوينه، داكشي انيق كلاس. اخرى اللي زوينه بزاف. السلام. المهم بنات، صافي هذا هو الاخر ديال الفيديو. كما شفتوا صافي مشينا للبحر، من تما دزنا المرجان. درت لكم جوله نيت فيه، صراحه كاين فيه جديد، كلشي زوين. المهم خديت شي حاجه، واخا شي حاجه ماشي بزاف، ولكن المهم حاجه بسيطه نشاركها معكم. المهم خديت هاد القبيه هادي، صراحه زوينه، عجبتني، سخونه البرد. المهم واخا ما كاينينش هذه هي اللي ما فيهاش الوان، كاينين شي وحدينات ولكن قصار، ما كاينين غير هذا. باقيين في هذه الالوان بزاف، ما فهمش الكحل، ما فهمش الالوان الغارقين. المهم شريت هذيك البرد، شريت بيجامه، صراحه هي بحال شكل الكتم، تجي زوينه. المهم واخا قصيره في الدار، صافي خديتها في الكحل. كاينين فيها الالوان هذه، كاين فيها الالوان باردين، انا ما عنديش بيجامات في الكحل، عجباتني. المهم السروال تيجي عادي بحال هكا مطلق، ما فيهش ديك الباندا اللي تتكون فيه لتحت. المهم وخديت هاد البانطوفه، حتى هذه عجباتني الصراحه، في الكحل تجي زوينه. المهم كل الذوق ديالو، انا عجبتني اللي ما عالياش بزاف، سخونه للدار. هذه باقي 60 درهم هذه، باش دايره الثمن ديالها. البيجامات الاخرين، هذه البيجامه القبيه ما عقلتش بزاف، ولكن راه خليت في الفيديو، راه درت لكم جوله وشديت تقريبا الاثمنه. المهم هذه ب 60 درهم. المهم البرد، وهذه خديناها لاختي حتى هي، كلها والذوق ديالها. المهم عجباتها هذه، كاينين حتى هذه في الالوان، هي عجباتها هذه، وصافي هادشي اللي كاين. مهم صافي. مهم البنات، وصلنا للاخر ديال الفيديو. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساوش ليا لايك وشي تعليق يكون زوين، مهم واشتراك في القناه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وكنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا شي حاجه بسيطه. المهم نتلاقاو في فيديو جديد.